مرحبا بكم في أكاديمية مازينسا. اليوم غنديرو تمرين تاني في لي ديوبتر ولا اكزام كاع اكزامان اوبتيك جيومتريك ديال الراتراباج ديال الاستدراكية فاكولتي دي سيونس تكنيكال الرشيدية يونيفرسيتي مولاي اسماعيل. نبداو على بركة الله. Un dioptre sphérique de centre C1 200 S1 tel que S1 C1 égale à 10 cm et là pour la radiation utilisée نستعملوها للإشعاع. l'indice N1 égale à 1 pour l'espace objet réel غيكون l'objet réel حقيقي في هاد المعامل في N1 et l'indice N2 égale à 1,5 pour l'espace image réel غتكون فيه l'image réel في هاد المعامل هذا. calculer distance focale image S1 F1 prime et objet S1 F1 de dioptre. نبداو على برك لا غولاسيون دو كونجيغيزون. اي حاجه بغيتي تبدا في هاد لي ديوبتر خاصك تبين لا غولاسيون دو كونجيغيزون بعدا تعرفها. سيون دو كونجيغيزون la relation de conjugaison de la dioptre N2 sur 1 à 1 moins N1 sur S1 A égale à N2 moins N1 sur S1 C1. هذه هي لا غولاسيون دو كونجيغيزيون ديال هاد الديوبتر هذا. قالك في السؤال كالكولي لي ديستونس فوكال ايماج اي اوبجي، يعني نحسبو المسافة البؤرية ديستونس فوكال ايماج ديستونس فوكال ايماج نحسبوها. عندنا لا غولاسيون دو كونجيغيزيون هي هادي. بغينا دابا ديستونس فوكال ايماج، بغينا هادي، بغينا اس ان اف ان بريم، هادي اللي بغينا، هادي هي اللي بغينا. ابو خنا نحسبو اس ان اف ان بريم. بغينا دابا هادي غنخرجو من، بغينا هادي غنخرجوها من هنا. اش كنديرو؟ كنهزو هذا ا بريم، هذا ان كنعطيوه اف ان بريم، كنهزو هذا نعطيوه لانفيني ماشي لانفيني باش تبقى لينا N2 sur S1 F1 بحال F1 ولا F1 بريم moins N1 sur l'infini égale à N2 moins N1 sur S1 C1. هادي هي لا غولاسيون. هذا كيمشي لانفيني يعني هذا يمشي على زيرو، كتبقى لينا N2 sur S1 F1 égale à N2 moins N1 sur S1 C1. دابا نردو N2 لهاد غتبقى لينا S1 F1 égale à N2 fois C1 S1 sur N2 moins N1. نعوضو عندنا N2 هذا التمرين، عندنا N2 هي 1,5 و N1 هو 1 و S1 C1 égale à 10.
نعوضهم هنا. نعوضهم 1,5 fois 10 sur 1,5 moins 1. حسبوها. نلقاوها 30 سنتيمتر. هذه هي S1 F1 la distance focale image. هذه هي la distance focale image هي 30 سنتيمتر. بغينا دابا la distance focale objet. La distance focale objet. S1 S1 F1 F1 S1 F1. نفس الطريقة غير كنديرو العكس فهادي. هادي بعدا S1 F بريم ماشي S1. هادي S1 F1 لا ديستونس فوكال اوبجي. كنديرو العكس ديال هادي. كنديرو العكس ديال هادي. هنا درنا A لهادي. دابا غنديرو A كيمشي ل F1 ونديرو A كيمشي ل A1 كيمشي لانفيني. العكس. نعطينا العلاقة قال N1 S1 C1 sur N1 moins N2. نعوضوها fois 10 sur 1 moins 1,5. نلقاوها moins 20 سنتيمتر. هي لا ديستونس فوكال اوبجي. لقيناها ناقص 20 سنتيمتر. وهادي لا ديستونس فوكال ايماج لقيناها 30 سنتيمتر. السؤال الثاني قالك فيغ لي زابليكاسيون نيميريك. حنا درناهم نيس التطبيق العددي درناهم درنا النتيجة وخرجناهم. هنا قالك غير خرج لي العلاقات. دابا قالك زابليكاسيون نيميريك درناهم. السؤال 3 قالك تيل كونفيرجون او ديفيرجون جوستي فوت ريبونس. قالك هاد الديوبتر واش مجمع للأشعة ولا مفرق. كونفيرجون ولا ديفيرجون جوستي فوت ريبونس. باش نبينو الديوبتر واش ديفيرجون ولا كونفيرجون نمشيو لافيرجونس. كنحسبو لافيرجونس. لافيرجونس كاينة في الكور هي هادي. هي لافيرجونس. قالك هي لافيرجونس هي لانديس دو مليون ايماج ان ابريم سور لا ديستونس فوكال ايماج. هي العلاقة ديالها اللي بغا يحفظها. نخرجو هنا نحسبوها. قالك 3 لافيرجونس. نحسبو لافيرجونس. لافيرجونس في قلا N2 sur S1 F1 بريم.
l'indice de l'image sur la distance focale image باش كنحسبو الفيرجونس égal 1 2 1,5 sur هادي حسبناها هي 30 sur 30 égal 3 sur 40 هادي كنلقاوها كبر من زيرو، ملي كنلقاو لا فيرجونس كبر من زيرو يعني لو ديوبتر اي كونفيرجون. ديوبتر اي كونفيرجون مجمع للأشعة. لقينا في السؤال 4 ان اوبجي ريال ا بي، واحد الشيء حقيقي اوبجي ا بي ديال 3 سنتيمتر بيربونديكولير متعامد مع لاكس بوزيسيوني مع لاكس اوبتيك بوزيسيوني ا 40 سنتيمتر دو اس 1 ديتيرميني. ديتيرميني هي حددت لا بوزيسيون دو ليماج ا 1 بي 1. ليماج قالك لا ناتور دو ليماج جوستيفي فوت ريبونس لا تاي دو ليماج. اوبجي ريال ا بي لا بوزيسيون دو ليماج قالك لا بوزيسيون ليماج حددو لا بوزيسيون دو ليماج A1 B1 4 4 position de l'image A1 B1 et la position de l'image A1 B1 voilà. La relation de conjugaison, une 2 sur S1 1 moins une 1 sur S1 A égale à une 2 moins une 1 sur S1 C1 بغينا هذا البوزيسيون د ليماج كنحسبو بهذا يعني اس ان ان يقرا ان دو سور ان دو موان ان ان سور اس ان سي ان بلس ان ان سور اس ان ا ان هادي هي البوزيسيون د ليماج باش كنحسبوها كنردو كامل هادشي ديك جي مورا تساوي كنعوضو بالعلاقة يعني 1,5 نعوضو بالعلاقات سور 1,5 موان 1 سور اس ان سي ان هي 10 اس ان سي 1 بلس 1 اس ان ان كو 40 سنتيمتر 40 سنتيمتر يعني غيكون قالك كاين لوبجي ان اوبجي غير بيربونديكولير على لاكس بوزيسيوني ا 40 سنتيمتر. يمشينا نعبرو 40 سنتيمتر غنعبروها من هنا لهاد الجي بلس لانفيني يعني لوبجي. وقالك لوبجي غيال لوبجي غيال ما كيكون غير الا كان في بلاصتو هنا. لوبجي غيال كيكون ديما هنا ابي كيكون ابي هنا لوبجي غيال كيكون هنا لوبجي غيال وكيكون هنا فيرتويل. الا مشينا نديوها على حساب هذا اكزام عندنا 40 سنتيمتر حنا خصنا نعبرو لهاد الجي ولكن راه القوالب ديال الاستاذ هذا كيبقى يعطيك 40 سنتيمتر باش تخلطو ديرو هنا لوبجي ويتخلط كامل التمرين
كنت خصك تكون ذكي وتزيد ليه واحد ناقص ل40 تولي ناقص 40 سنتيمتر، وتعبر من هنا لهنا ودير ناقص 40 سنتيمتر. نحسبو لا بوزيسيون د ليماج هي 1 sur moins 40 سنتيمتر. نحسبوها هي 60 سنتيمتر. هذا هو لا بوزيسيون ديال ليماج اس 1 الموقع ديالها فين غتكون، يعني غتعبر من هاد الجهة تعبر 60 سنتيمتر لهاد الجهة، ولا من هاد الجهة تعبر 60 سنتيمتر لهاد الجهة على حسب الديوبتر. هاهي لا بوزيسيون. السؤال هنا قالك بي لا ناتور د ليماج، طبيعة الصورة واش حقيقية ولا وهمية، واش فيرتويل ولا غيال. لا ناتور دو ليماج ناتور د ليماج كنبينوها من لا بوزيسيون ديالها نيت اللي حسبنا دابا. قلنا اس 1 كبر من زيرو، يعني كيما قلنا غتجينا هنا في بلاصتها، من هنا لهادجي غتجينا هنا ليماج، ولا من هنا لهنا يعني كاينة في بلاصتها. الوغ ليماج ريال. سي قالك لا طاي د ليماج، لا طاي يعني الطول ديالها. لا طاي واش كنحسبو لا طاي بالكرونديسمون. لا طاي د ليماج عندها علاقة الكرونديسمون. قلنا كرونديسمون دو ليماج يتحسب هو إيكالا A1 B1 sur l'objet AB إيكالا كيساوي N1 S1 A1 sur N2 S1 A. عندنا N2 تحت N1 الفوق S1 بوزيسيون د ليماج بوزيسيون د لوبجي، المعامل ديال ليماج المعامل ديال لوبجي العكس كيخدمو بالعكس. وهنا A1 B1 ليماج سور لوبجي AB. نعوضو بالعلاقات، نعوضو بالمعطيات اللي عندنا 1 فوا 60 سور 1,5. نحسبوها بهادي باش كتحسب بعدا فوا موان 40 نلقاوها موان زا. هادي هي لاغرونديسمون. عندنا لاغرونديسمون كيالا 1 B1 سور AB إيكالا موان زا. هادشي اللي لقينا دابا. هذا هو الكونديسمون ديالها. دابا بغينا A1 B1، هادشي هادي اللي بغيناه، يعني A1 B1 إيكالا كتبقى لينا هادي بغينا هادي غنزيدو مع هادي، يعني هذا هو العلاقة ديال هادي هي النتيجة ديال الغونديسمون، يعني A1 B1 إيكالا موان زا فوا AB. عندنا AB موان زا هنا ها هو 3 سنتيمتر فوا
فوا تروا، يعني نقلها، يعني B1 يقلا موان 3 سنتيمتر. هذه هي ليماج، يعني تكون العكس ديال لوبجي، تكون اونفيرس، تكون العكس ديال مقلوبة، تكون مقلوبة ديال لوبجي. لوبجي إلا كان هابط هكا هي تطلع، وإلا كان لوبجي طالع هي تهبط، العكس ديالو. لوبجي بي كيساوي 3 سنتيمتر، وهادي كتمشي نقص يعني لقينا هنا بي 3 سنتيمتر وليماج هي موان 3 سنتيمتر. كنجيو نطبقو في الرسم، كنعتمدو على 3 الأشعة. عندنا الديوبتر، لوبجي ا بي 3 سنتيمتر، كنعبروه بالمسطرة. عندنا اس موان 40 سنتيمتر، ها هو كاين هنا. إذا لوبجي غيال، إذا أوبجي غيال. وليماج اس كاينة في هاد الجيه في البلاصة ديالها، يعني إيماج غيال. الطريقة ديال الرسم راه كنعتمدو على 3 الأشعة، ها هما 3. ها الفوايي إيماج، ها الفوايي أوبجي، ها السونطر كنرسمو. هادي هي الطريقة ديالو، هذا هو الرسم. قالك هنا فيغ لا كونستركسيون غرافيك كوريسبوندون هو هذا.